الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع أهل الأعذار من الصوم. إخوة الإيمان، الشرع حكمة من الله ورحمة، رحم الله به عباده، فأوجب الله بهذا الشرع على كل واحد من المكلفين بما يناسب حاله، ليقوم كل واحد بما عليه منشرحا بها صدره ومطمئنة بها نفسه، يرضى بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. فبناء على هذا يجب صوم رمضان على المسلم البالغ العاقل القادر المقيم السالم من الموانع أداء في وقته لدلالة الكتاب والسنة. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. إخوة الإيمان، وممن أبيح له الفطر في رمضان المسافر إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر، فإن قصد التحيل على الفطر فيحرم عليه الفطر ويجب عليه الصوم، فإن لم يقصد بسفره التحيل على الفطر فهو مخير بين الصوم والفطر، سواء كان سفره طارئا أم مستمرا كسائر الطائرات وسيارات الأجرة والأهل. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعد الصائم على المفطر ولم يفطر على الصائم. إخوة الإيمان، وعلى المسافر فعل الأسهل عليه، سواء صام أو أفطر، فإن تساويا فالصوم أفضل، لأنه أسرع في إبراء ذمته وأنشط له إذا صام مع الناس، ولأنه فعل النبي صلى الله عليه وسلم. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر في حر شديد، حتى إن كان أحدنا لا يضع يده على رأسه من شدة الحر، وما بين صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة. وأفطر صلى الله عليه وسلم
حين بلغوا أنهم شق عليهم الصيام، رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، ومن أهل الأعذار المريض، فالمريض الذي يرجى برء مرضه فله ثلاث حالات. الأولى أن لا يمر عليه الصوم ولا يشقه كالزكام ونحوه، فلا يجوز له الفطر ويجب عليه الصوم لأنه ليس له عذر يبيح الفطر. والحالة الثانية أن يشق عليه الصوم فيفطر لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. والحالة الثالثة أن يضر عليه الصوم فيجب عليه الفطر ولا يجوز له الصوم لقول الله عز وجل: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لنفسك عليك حقا، رواه البخاري في صحيحه. وأما المريض الذي لا يرجى برء مرضه كصاحب السرطان ونحوه أو الكبير في السن فإنه يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا. قال تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. ويخير بين أن يفرقه حبا على المساكين لكل واحد مد من البر، أي ما يعادل نصف كيلو و10 غرامات بالبر الجيد، أو أن يصنع طعاما ويدعو إليه المساكين بقدر الأيام التي عليه. فلقد أفطر أنس بن مالك رضي الله عنه بعدما كبر عاما أو عامين وأطعم عن كل يوم مسكينا خبزا ولحما، رواه البخاري في صحيحه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن أهل الأعذار الحائض والنفساء والموضع والحامل. فالمرأة إذا كانت في الحيض أو في النفاس فإنها تفطر وتقضي الأيام التي عليها، ولو كانت حاملا أو مرضعا وخافت على نفسها أو على الولد منها فإنها تفطر. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وضع عن المسافر شطر الصلاة وعن المسافر والحامل والمرضع الصوم، رواه مسلم في صحيحه. وكل من يلزمه القضاء فإنه يجب عليه المبادرة بالقضاء من حين زوال العذر. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم وفق جميع ولاة امور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي امرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له الغنم الصالحه. اللهم اكفنا بحلالك عن حرمك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر اعمالنا. اللهم اعتق رقابنا من النار.
اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا من النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم وصلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. عباد الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد، اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابه نبيك اجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم